كي تعمل عمايل وتكعبرها للشيطان. يا حد عقاب عمره يلعب في لعبة الدود. اليوم جيت لتك ما نبدا نشبت فيك من قب خشمك. شبيك يومي هذا تقول حرس فم 8 في ال maths، بهيم ولا بهيم؟ يا لا غالب امي، يا لا غالب نتاعك لا نعطيه امي. ما نحسبش مع العباد انا، ربيتوني الحساب ليه استبله فيا. يعني انت تو بيه بيه بيه، ما تعضيش يا امي بيه. انت قول الحقيقه، ما رجعتش ها؟ شو نقول لها هذيا توا؟ خاطيني يمي والله، الشيطان كر علي. انا حبيت نقرا، هو قال لي ما تقراش. ايش بيك انت؟ شو مدخلني انا تجبد فيا؟ امي ما تصدقيهوش، خاطيه. انت مثبت انت خاطير؟ خاطيني يا بنتي، ولدك شيطان، شنو نعمل له انا؟ نعرف، من غير ما تزيد تقعد تبرر لي، نعرفه هو الشيطان. انت زوالي خطير. باه ال maths وقلنا بهيم هذيك الله غالب. جعبة بيت البانو علاش فلقت؟ الجعبة بتاع بيت البانو والله يومي كنت رايد انا على روحي، هو قال لي قلح. انت قلت له فلقها جعبة بيت البانو؟ جعبة البانو هي انا قلت له فلك. وعليه؟ حبيت نعيش اللحظة ونشوف الماء يعمل فش. قلت لي عاد من الاول هاك باش تشوفها. تضحك انت، عجبتك تركب على الشط.